اقل من هذا. شوفوا عدل، زين، شلون نستغله؟ الطلبات طبعا خلاص راحوا، شوف طلبات، نبي شلون يا دكتور نستغل المكان حق وين؟ يعني احنا جمعيتنا شلون نستغل انا اقول خلوها ديوانيه. وين؟ جلسه. لا، ورشه رسم. كثير. اي، مش عايزين احنا نستخدمها. يا دكتور فواز. مرات من وراء ستاندات الرسم وتثبت بطريقة اكثر عملية من هذه الستاندات تترفع فوق شوي. هذا، وهني تصير الكراسي، ممكن وقت الاستراحة او شيء تصير هني مثل قاعده. كل واحد يبدي، كل واحد يقول رايه. انا اقول لو الله يكون الحديقة مثل اي او الاداره. يتسقف. يتسقف. عندي راي. ها؟ يظل استديو، دام ان احنا موجودين نرشح واحد يسوي مقابلات ويا الشباب ويا الفنانين ككل، نوثق اللي احنا قاعد نسويه. وين هو اول شيء؟ على الاقل يظل شهر في مكانه. نصور، نسوي برنامج لنا احنا. يبي دائم. والشغل هذا. حلو، فكرة حلوه، هذا مؤقتا على ما تلقى شيء ثاني. هذا هو استوديو كذي. استوديو. ويصير استديو ويصير قاعد لقاءات مع اي الفنانين. شيء نبي نوثقه نوثقه. بس بعدين وليش بس فترة شهر؟ ممكن يكون على.